السلام عليكم البنات، j'espère que vous allez bien. اي واحد جديد في القناه ديالي كنتمنى تشرفني بدي لايك بسبسكرايب sur ma chaîne comme ça يوصلك اي جديد، وان شاء الله يكونوا مي فيديو في المستوى والمحتوى يكون مفيد للجميع، وتبادل الافكار بيان سور هو المهم. دونك في هاد لا فيديو غادي ندير لكم واحد الشرح سهل وبسيط كيفاش نتعلموا السياقه ou bien comment conduire sans avoir la phobie de la conduite et comment faire un bon démarrage بلا ما تسكت لينا الطوموبيل. جينيرالمون كاين دو كاتيجوري في لي فواتور، كاربيرون ديال الوحده كيكون اسانس وكاربيرون ديال النوع الثاني كيكون ديزل. دوكو هاد لو تيب دو كاربيرون كيغير كتير النوعيه ديال السياقه في اي سياره. كيفاش غنشرح لكم؟ السيارات اللي كيكونوا ذات النوعيه ديالهم ديزل جينيرالمون ثقال وفيهم التحريكه ديالهم شويه ثقيله، و الطوموبيلات اللي كيكونوا اسانس التحريكه ديالهم دونك لو ديماراج ديالهم كيكون شويه خفيف. دوكو اللي عندها الطوموبيل ولا اللي عنده الطوموبيل اسانس غادي يحس بلي لا فواتور ديالو خفيفه جدا وكاين واحد لا سوبليس في السياق. باغ كونطخ لي فواتور اللي كيكونوا ديزل كيكونوا شويه خاصهم واحد لا فورس، حيت هابطين الارض شادين الارض كيف كنقولوا تقال، وحتى في التحريكه ديالهم خاصنا نعطيهم الخاطر. سي بون سي فغي غادي يجيكم هضرتي في شكل علاش، حيت لا فواتور بحال لتر اومان خاصنا حنا نفهموها وهي تجاوب معنا بالنغمه ديال الموتور ديالها. هذه هي الفائده اللي اي واحد خاصو يتعلمها وخاصو يفهمها وخاصو يوصلها. دونك الطوموبيل بوحدها كتجاوب مع الانسان، ومن الافضل يكون ان سول كوندكتور في الطوموبيل. علاش؟ باش ما نكثروش على لا فواتور كل مره يد جديده، كل مره تعلم جديد. و جينيرالمون الناس اللي مبتدئين كتكون عندهم واحد لا فوبي، واحد الخوف من السياقه، وانا بغيت نقول لكم ما تخافوا من حتى شي حاجه، حيت سانسيرمون السياقه سهله جدا. ثلاثه الحوايج فوندامونتال خاصنا نتعلموهم. الاولى هي لو كوراج، خاصو يكون عندنا. الثانيه هي كيل سون لي رابور دو ليفيي دو فيتاس. الثالثه هما كيل سون لي بيدال اللي في الطوموبيل. كاين لاكسيليراتور هو اللي على اليمين، كاين لو فران اللي او ميليو في الوسط، وكاين لومبرياج اللي على اليسار. لومبرياج هو بحال لا كلي، هو اللي كنقدروا ندوزو به ولا نعطيو اشاره للطوموبيل باش نقدروا ندوزو لي رابور. دونك كنبركو مزيان على لومبرياج، وعاد كنقدروا ندوزو لو في دو فيتاس من لا بوزيسيون اللي كيكون فيها نورمال، هو لو بوين مور البرومي. دونك كيف كتشوفوا هنا كاين برومي، دوزيام، تروازيام، كاتريام، سانكيام، سيزيام. لي بوزيسيون ديالهم ساهلين غير مع اليد، وكل مره غيجيونا ساهلين. دونك كنبركو مزيان على لومبرياج اللي هو في الاخير على اليسار، و او ميم طون كنجبدو لو في دو فيتاس عندنا اليسار ونطلعوه. هذا هو برومي. دونك لا بروميير دي شوز هي نبركو مزيان على لومبرياج، ابري ندوزو برومي. هذا هو لو ديماراج، ولكن جوست على باقي ما درنا حتى شي حاجه، جوست على يلا عطينا واحد الاشاره للطوموبيل باش نقدروا نديماريو. ولكن باش ما تسكت لينا الطوموبيل وكتكون واحد لا مانيبيولاسيون، لو ميكانيزم هو اننا نخليو توجور لا بوزيسيون دو بروميي دونك في الفيتاس، وكنبركو على خاطرنا في اللومبرياج. او ميم طون كنديرو رجلنا اليمنى في لاكسيليراتور، مخليين توجور لا ميم بوزيسيون سي بروميي، نديرو رجلنا في لومبرياج وعاوتاني رجلنا الثانيه في لاكسيليراتور. اون فوا كنبغيو نديماريو، كنبغيو لو طوموبيل تزيد بينا، كنبركو تو دوسمون على لاكسيليراتور ونحيدو تو دوسمون على لومبرياج. سي تري سامبل. هيا الطوموبيل زادت بينا، هنا كانت واحد الدوره. دونك اون فوا نحسو بالطوموبيل زادت، خاصنا
ندوزو لدوزيام حيت ما نخليوهاش في بروميي بزاف. بروميي جوست بور لو ديماراج. دونك دوزيام نهبطو نيشان، هاو بروميي ها دوزيام. دونك بروميي طالع، دوزيام هابط، يعني نجبدو على اليسار ونهبطو. واصلا غادي تكون في بروميي، يعني ما غاديش نرجعو. دونك من بروميي نهودو ديريكتامون لتحت، كنزيدو اون فوا كنزيدو النغمه ديال الموتور كتزيد، ولا فيتاس خاصنا نزيدو في لا فيتاس. وسورتو في وسط المدينه خاصنا غير بشويه، عينينا على اليمين عينينا على اليسار، وتوجور في لاكسيليراتور. دابا غادي نعاود نشرح لكم. جينيرالمون كنحطو رجلينا اليسرى على لومبرياج، كندوزو الفيتاس من بوا مور لا بوزيسيون نورمال او بروميير اللي كنجبدو على اليسار وكنطلعو، و ان ميم طون نحيدو رجلنا بشويه على لومبرياج ونأكسيليريو غير بشويه، كومسا كنحسو بالطوموبيل زادت بينا. دابا ندوزو لدوزيام حيت الطوموبيل ديجا زاد. دوزيام هو من الفوق لتحت، نوطاو توجور على لومبرياج وندوزو شويه على الاكسيليراتور وتزيد بينا الطوموبيل. هيا الطوموبيل زايده بينا. دونك دابا الحركه كاينه ديال الطوموبيل. ملي نحسو بالطوموبيل تحركات سي بون، كيكون تري فاسيل لا مانيبيولاسيون ديال لي ديرني او بيان لي زوتر رابور. يعني كنوطاو توجور على لومبرياج وكنزيدو ندوزو لي فيتاس، و جينيرالمون 5e 6e ما كنقدروش ندوزوهم في لا فيل. علاش؟ حيتاش ما خصناش نجريو بواحد لا فيتاس، هما كيطلبوا واحد الانرجي او بيان واحد لا فيتاس كبيره. دوكو في وسط المدينه خاصنا جوست بالمهل نكونوا كنتمشاو عيننا على اليمين على اليسار. دابا انا شاده الكاميرا وكنبين لكم جوست لا مانيبيولاسيون اللي هي اهم حاجه بالنسبه ليا بور لي ديبيوتون. دونك اهم حاجات هي نعرفوا لي رابور اللي كاين في لوفي دو فيتاس، نعرفوا عاوتاني كومون ديماري لا فواتور بلا ما تستكلينا، نحترموا قانون السير اللي هو قانون مهم جدا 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 في المدينه ديالنا وفي المغرب ديالنا وفي العالم ديالنا. نحترموا الناس الراجلين حيت ما يمكن ليناش نبقاو كنسوقوا بالطريقه اللي بغينا. وكنتمنى يكون لا فيديو ديالي تنال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله في فيديو اخر نشرح لكم كثير. الى عندكم اي تساؤل، عندكم اي حاجه، مرحبا بكم في ما شين.